اوكي بنحلها مع بعض اللي بالكتاب أو بالهاند اوت. So we are given a sequence. احنا بنعرف انه DFT نعطيها sequence of discrete signal نطلع منها الماgnitude or the spectrum for the signal, magnitude and phase. Okay, أو زي هذول هاي the magnitude هون قصدي هاي السيجنال هون وهذا الماgnitude وهذا الفيز. كيف طلعنا هذول؟ بناخذ فورير سيريس اللي معرفة هنا هاي inverse or synthesis. هاي فورير سيريس طبعا M هي number of samples أو هون M number of samples. K is this one is K equals 0, K equals 1 for the sequence. يعني بإمكاننا نعملها زي هيك XK تساوي 2 3 minus 1 1. So K is the index 0 1 2 3 and أو نرسمها زي ما هي مرسومة هون. نطلع الهاند اوت. اوكي فأول مرة حسبنا K varies from K varies هاي step 1. K varies from 0 to the number of samples. هاي K اللي هي number of samples ناقص 1 M minus 1. أول مرة عوضناها 0 هنا طلع هذا الجواب. بعدين عوضناها 1 هنا الكي هي الآر ظلت مكانها. بعدين عوضناها 2 زي ما انت شايف هون آسف هون على الجهة الثانية. بعدين عوضناها 3 زي هون طلع لنا هاي الأجوبة. هسه بنروح ستيب 2 هاي ستيب 1 هون الآر. ستيب 2 بدنا نطلع ال DFT اللي هاي X0 تعني يعني زي DFT 0 يعني DFT 0 ل one single pulse. رحنا عوضنا الزيرو لآر عوضناها بكل هذول هون. هاي كومبليتلي من هون لحد هناك. اوكي هاي الرو. بعدين ل R equal 1 عوضنا محل R equal 1 بهاي المعادلة اللي هون. طلعنا بهاي النتيجة 3 minus 2J. بعدين عوضنا R X2 طلعنا minus 3 وبعدين كملنا لحد R equal 3 طلعنا هاي. طبعا احنا بنعرف عدد السامبلز 1 2 3 4 بنعدهم 1 2 3 4 اللي هي M. اوكي بعدين بطلع الماgnitude and phase spectra for the DFT plotted here. رسمهم الماgnitude اللي هاي 5 وين هاي 5 هون رسمها هون 5 لاحظها هاي 5 هون. اللي وراها طلعنا الماgnitude اللي هي 3 زائد 9 زائد 4 13. فبنطلع روت 13 اللي هو
حوالي 3 وإشي هون. واستمرينا هون، طلعنا هون 3 للروت هاي اللي هي 9، هاي طلعنا 3 ماجنتيود 3. اوكي 3. بعدين اللي وراها هاي طلعنا بإيش؟ اللي هي 9 زائد 4 روت 13 اللي هي زي هاي. الفيز هو ارك تان مين؟ فمثلا هون ارك تان انفينيتي، ارك تان 5 اوفر 0 شو يساوي؟ ارك تان 5 اوفر 0 شو يساوي؟ من 0 اوفر 5، لأن الزاوية زي هيك. هون عندنا 0 وعندنا هون 5، الزاوية 0، نطلع الجواب ارك تان 0. بعدين بنروح ارك تان اللي هي هاي 3، 2 على 3. اوكي اللي يطلع تقريبا ماينس هون. نروح نستخدم الكالكوليتر، نستمر ونطلع جميعا. اوكي هسا اذا بنروح على ماتلاب نعمل هون CLC، استخدم FFT لنجي DFT. FFT يعني Fast Fourier Transform، لأن Fast Fourier Transform خوارزمية. فنروح بنحط X X تساوي XK تساوي شو الأرقام اللي عندنا هناك؟ الأصل 2 3 ماينس 1 1، 2 3 ماينس 1 1. نضرب بعدين بنروح FFT X. هنشوف هاي طلع لنا أول جواب اللي هو 5، هاي 5 0، هاي 5 و0. نروح هون عندنا 5 و0 هاي اللي هون. بعدين 3 ماينس 2، فطلع عندنا هاي 3 وهاي ماينس 2. يعني طلعنا DFT للإشارة باستخدام FFT. اللي وراها تلاحظوا الآي هاي 3 ريال، وآي هاي هون أو جي. بنكمل اللي وراها 3 و0 أو ماينس 3، وعندنا 0 آي، هي طلعت هون ماينس 3 طبعا، و0 آي إذا بتطلع الهاند أوت. ونفس الإشي عملنا هون، طلع 3 بلس 2، وهي 3 بلس 2 تلاحظها بالهاند أوت آخر قيمة. وبعدين من هاي بنطلع القيم، نستخدم ماتلاب نعمل بلوت. اوكي ثانك يو.